بسم الله أبدأ والبداية ذكر رب العالمين عليه وكلنا الأمور خفافها وثقالها والله عز الدار وأهل الدار والحصن الحصين اللي لصعبات الأمور الكايدة حلالها هذاك بو سلمان قدوتنا على مر السنين اللي وقف لحمول داره في القسا واشتالها سلام يا سلمان يا عوق الخصوم المبغضين ولي عهد المملكة وحزامها وظلالها لا كبرة صغار المشاكل عندك الحل اليقين اللي هونها لونها كبر حد وجبالها واللي ثعوب من البلاد وخربوها ناكرين ومن ينكر المعروف يفدى قترتك وعقالها رحبت فيهم بالتسامح والحوار ورافضين ومديت من الطيب والحسنة بعشر امثالها ما دامهم للي بذلته من محاور جاحدين وبانت نواياهم لتحريك الفتن واشعالها لا يخذلونك كلنا دون الوطن ظل عنمتين حنا حماة المملكة وجنودها ورجالها أبشر بعزك كلنا ضد البغاة المفسدين الهينة ياهونها والكايدة حنا لها لا تستضيق وخاطرك في كل قلب وكل عين وخل القلوب الحاقدة حقرانها سلالها انت الكريم انت الحكيم انت الشجاع انت الفطين عم المراجل والشدايد والصعاب وخالها وانا الجبال اللي على مر الليالي ما تلين لا دقت اجراس الخطر بصعابها وهوالها اخوك وحزامك ودرعك كل وقت وكل حين اطلب ولو تبغى الثريا لجل عينك طالها امر وتلقانا معك من دون ليه ودون وين والمملكة في عيوننا وقلوبنا من زالها الله يحفظ الدار من شر الطغاة الحاقدين بشيوخها وضباطها وأفرادها وأبطالها والله يطول عمر حاكمها وهو عالي جبين وتبقى دياره شامخه دايم وهو يبقى لها